لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. هذه الكلمات أقوى من الدنيا، هذه الكلمات تفتح أبواب السماء. من قالها بقلبه وهو يؤمن نجا من النار ودخل الجنة. لا إله، لا إله إلا الله، إلا الله، هي سر الوجود وأصل الحياة، هي نور القلوب في كل الظلمات. لا إله إلا الله، أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله، هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله، بها تغفر الذنوب تفتح الأبواب. لا إله إلا الله، هي شفاؤنا يوم الحساب. إبراهيم قالها وهو في النار، فكانت النار عليه بردا وسلاما. يونس قالها في بطن الحوت، فانجاه الله من الظلمات. موسى قالها أمام فرعون، فانشق البحر ونجا المؤمنون. محمد علمها للعالم، فأضاءت الأرض من نورها. لا إله إلا الله، أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله، هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله، بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله، هي شفاؤنا يوم الحساب. يا من تحمل هم الدنيا، يا من يبكي في الليل وحده، قل لا إله إلا الله وسترى كيف يتغير كل شيء. هذه الكلمة أثقل من السماوات، وأخف من ريشة على الميزان. من مات وهي آخر ما قاله، دخل الجنة بإذن الرحمن. يوم تشتد الأهوال ويقف العباد بين يدي الله، ستكون لا إله إلا الله أثقل شيء في ميزان الأعمال. الجبال ستزول والأرض ستتبدل، والسماء ستنشق وتتحول، لكن لا إله إلا الله ستبقى إلى الأبد. لا إله إلا الله، أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله، هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله، بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله، هي شفاؤنا يوم الحساب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد
رسول الله. هذه الكلمات أقوى من الدنيا، هذه الكلمات تفتح أبواب السماء. من قالها بقلبه وهو يؤمن نجا من النار ودخل الجنة. لا إله لا إله إلا الله، إلا الله هي سر الوجود وأصل الحياة، هي نور القلوب في كل الظلمات. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. إبراهيم قالها وهو في النار، فكانت النار عليه بردا وسلاما. يونس قالها في بطن الحوت، فأنجاه الله من الظلمات. موسى قالها أمام فرعون، فانشق البحر ونجا المؤمنون. محمد علمها للعالم، فأضاءت الأرض من نورها. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. يا من تحمل هم الدنيا، يا من يبكي في الليل وحده، قل لا إله إلا الله وسترى كيف يتغير كل شيء. هذه الكلمة أثقل من السماوات، وأخفي من ريشتي على الميزان. من مات وهي آخر ما قالوه، دخل جنة بإذن الرحمن. يوم تشتد الأهوال ويقف العباد بين يدي الله، ستكون لا إله إلا الله أثقل شيء في ميزان الأعمال. الجبال ستزول والأرض ستتبدل، والسماء ستنشق وتتحول، لكن لا إله إلا الله ستبقى إلى الأبد. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. هذه الكلمات أقوى من الدنيا، هذه الكلمات تفتح أبواب السماء. من قالها بقلبه وهو يؤمن
نجا من النار ودخل الجنة. لا إله لا إله إلا الله إلا الله، هي سر الوجود وأصل الحياة، هي نور القلوب في كل الظلمات. لا إله إلا الله، أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله، هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله، بها تغفر الذنوب تفتح الأبواب. لا إله إلا الله، هي شفاؤنا يوم الحساب. إبراهيم قالها وهو في النار، فكانت النار عليه بردا وسلاما. يونس قالها في بطن الحوت، فانجاه الله من الظلمات. موسى قالها أمام فرعون، فانشق البحر ونجا المؤمنون. محمد علمها للعالم، فأضاءت الأرض من نورها. لا إله إلا الله، أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله، هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله، بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله، هي شفاؤنا يوم الحساب. يا من تحمل هم الدنيا، يا من يبكي في الليل وحده، قل لا إله إلا الله وسترى كيف يتغير كل شيء. هذه الكلمة أثقل من السماوات، وأخف من ريشة على الميزان. من مات وهي آخر ما قاله، دخل الجنة بإذن الرحمن. يوم تشتد الأهوال ويقف العباد بين يدي الله، ستكون لا إله إلا الله أثقل شيء في ميزان الأعمال. الجبال ستزول والأرض ستتبدل، والسماء ستنشق وتتحول، لكن لا إله إلا الله ستبقى إلى الأبد. لا إله إلا الله، أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله، هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله، بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله، هي شفاؤنا يوم الحساب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. هذه الكلمات أقوى من الدنيا، هذه الكلمات تفتح أبواب السماء. من قالها بقلبه وهو يؤمن، نجا من النار ودخل الجنة. لا إله لا إله إلا الله إلا الله، هي سر الوجود وأصل الحياة، هي نور القلوب
إبراهيم قالها وهو في النار، فكانت النار عليه بردا وسلاما. يونس قالها في بطن الحوت، فأنجاه الله من الظلمات. موسى قالها أمام فرعون، فانشق البحر ونجا المؤمنون. محمد علمها للعالم، فأضاءت الأرض من نورها. لا إله إلا الله، أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله، هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله، بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله، هي شفاؤنا يوم الحساب. يا من تحمل هم الدنيا، يا من يبكي في الليل وحده، قل لا إله إلا الله، وسترى كيف يتغير كل شيء. هذه الكلمة أثقل من السماوات، وأخف من ريشتي على الميزان. من مات وهي آخر ما قالوا، دخل الجنة بإذن الرحمن. يوم تشتد الأهوال ويقف العباد بين يدي الله، ستكون لا إله إلا الله أثقل شيء في ميزان الأعمال. الجبال ستزول والأرض ستتبدل، والسماء ستنشق وتتحول، لكن لا إله إلا الله ستبقى إلى الأبد. لا إله إلا الله، أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله، هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله، بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله، هي شفاؤنا يوم الحساب. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. هذه الكلمات أقوى من الدنيا، هذه الكلمات تفتح أبواب السماء. من قالها بقلبه وهو يؤمن، نجا من النار ودخل الجنة. لا إله لا إله إلا الله، إلا الله، هي سر الوجود وأصل الحياة، هي نور القلوب في كل الظلمات. لا إله إلا الله، أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله، هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله، بها تغفر الذنوب تفتح الأبواب. لا إله إلا الله، هي شفاؤنا يوم الحساب. إبراهيم قالها وهو في النار، فكانت النار عليه بردا وسلاما. يونس قالها في بطن الحوت، فانجاه الله من الظلمات. موسى قالها أمام فرعون،
يا من يبكي في الليل وحده. قل لا إله إلا الله وسترى كيف يتغير كل شيء. هذه الكلمة أثقل من السماوات وأخف من ريشة على الميزان. من مات وهي آخر ما قاله دخل الجنة بإذن الرحمن. يوم تشتد الأهوال ويقف العباد بين يدي الله ستكون لا إله إلا الله أثقل شيء في ميزان الأعمال. الجبال ستزول والأرض ستتبدل والسماء ستنشق وتتحول، لكن لا إله إلا الله ستبقى إلى الأبد. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. هذه الكلمات أقوى من الدنيا. هذه الكلمات تفتح أبواب السماء. من قالها بقلبه وهو يؤمن نجا من النار ودخل الجنة. لا إله لا إله إلا الله إلا الله هي سر الوجود وأصل الحياة. هي نور القلوب في كل الظلمات. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. إبراهيم قالها وهو في النار فكانت النار عليه بردا وسلاما. يونس قالها في بطن الحوت فأنجاه الله من الظلمات. موسى قالها أمام فرعون فانشق البحر ونجا المؤمنون. محمد علمها للعالم فأضاءت الأرض من نورها. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. يا من تحمل هم الدنيا يا من يبكي في الليل وحده. قل لا إله إلا الله وسترى كيف يتغير كل شيء. هذه الكلمة أثقل من السماوات وأخف من ريشتي على الميزان. من مات وهي آخر ما قالوا دخل الجنة
في العباد بين يدي الله ستكون لا إله إلا الله أثقل شيء في ميزان الأعمال. الجبال ستزول والأرض ستتبدل والسماء ستنشق وتتحول، لكن لا إله إلا الله ستبقى إلى الأبد. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. هذه الكلمات أقوى من الدنيا. هذه الكلمات تفتح أبواب السماء. من قالها بقلبه وهو يؤمن نجا من النار ودخل الجنة. لا إله إلا الله إلا الله هي سر الوجود وأصل الحياة. هي نور القلوب في كل الظلمات. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب تفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. إبراهيم قالها وهو في النار فكانت النار عليه بردا وسلاما. يونس قالها في بطن الحوت فانجاه الله من الظلمات. موسى قالها أمام فرعون فانشق البحر ونجا المؤمنون. محمد علمها للعالم فأضاءت الأرض من نورها. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. يا من تحمل هم الدنيا يا من يبكي في الليل وحده قل لا إله إلا الله وسترى كيف يتغير كل شيء. هذه الكلمة أثقل من السماوات وأخف من ريشة على الميزان. من مات وهي آخر ما قاله دخل الجنة بإذن الرحمن. يوم تشتد الأهوال ويقف العباد بين يدي الله ستكون لا إله إلا الله أثقل شيء في ميزان الأعمال. الجبال ستزول والأرض ستتبدل والسماء ستنشق
إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. هذه الكلمات أقوى من الدنيا، هذه الكلمات تفتح أبواب السماء. من قالها بقلبه وهو يؤمن نجا من النار ودخل الجنة. لا إله لا إله إلا الله إلا الله هي سر الوجود وأصل الحياة، هي نور القلوب في كل الظلمات. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. إبراهيم قالها وهو في النار، فكانت النار عليه بردا وسلاما. يونس قالها في بطن الحوت، فأنجاه الله من الظلمات. موسى قالها أمام فرعون، فانشق البحر ونجا المؤمنون. محمد علمها للعالم، فأضاءت الأرض من نورها. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. يا من تحمل هم الدنيا، يا من يبكي في الليل وحده، قل لا إله إلا الله وسترى كيف يتغير كل شيء. هذه الكلمة أثقل من السماوات، وأخف من ريشتي على الميزان. من مات وهي آخر ما قالوه، دخل جنة بإذن الرحمن. يوم تشتد الأهوال ويقف العباد بين يدي الله، ستكون لا إله إلا الله أثقل شيء في ميزان الأعمال. الجبال ستزول والأرض ستتبدل، والسماء ستنشق وتتحول، لكن لا إله إلا الله ستبقى إلى الأبد. لا إله إلا الله أعظم كلمة قالها لسان. لا إله إلا الله هي حياة القلب وروح الإيمان. لا إله إلا الله بها تغفر الذنوب وتفتح الأبواب. لا إله إلا الله هي شفاؤنا يوم الحساب. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد